الحرك خلاهم يدخلوا الجزائر ولا ما خلاهمش؟ دخلوا الحرك ولا لا؟ اليهود دخلوا ولا لا؟ وراحوا لتلمسان ولا ما راحوش؟ وراحوا لسطيف ولا ما راحوش؟ وراحوا لقسنطينه ولا ما راحوش؟ غلام الله وزير شؤون دينية اعطاه الاعتماد للجمعيات الدينية تاع اليهود ولا لا؟ اعطاهم. والجبهه الاسلامية هذه اكثر من اليهود. الجبهة الاسلامية اكثر من اليهود. احنا اكثر من الحركة. لعنة الله عليكم يا ظالمين. لعنة الله عليكم يا ظالمين. لعنة الله عليكم يا ظالمين. أي ظلم أكثر من هذا؟ عندنا حق في هذه البلاد، وكل واحد إنسان عنده حق في هذه البلاد. وزيد حاجة نقول لكم، القضية ليش قضية انتقام ولا قضية كذا، لأن لو كان نسكتوا احنا والله العلي العظيم يا هذا النظام غير يولي يحفسنا، تعرف بالرونجاس على دماغاتنا. هذا النظام ما لازمش نسكتوا له ويقتلنا كاع كيما رانا. ما تسكت، ما كتسكتش. حقي في البلاد. انا ما يا سيدي خليونا سيدي عندهم الصندوق يروحوا للصندوق يا سيدي. واش دخلك انتم الجنرالات هذو؟ واش دخلك؟ على بالكم باللي عاشور هذاك ايه اللي سرقوا الاموال، سرقها مع جنرال ولا لا؟